بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أهلا ومرحبا بكم في هذا الجزء الثاني من المحاضرة الرابعة من المحور الأول سنتناول في هذا الفيديو القانون الثاني في static ما يسمى بالparallelogram law أو ما يسمى أيضا بcosine rule الحالة الأولى case 1 only two forces لما يكون معانا قوتين فقط القوتين هما A و B لما نجمع القوتين A و B الزاوية اللي بينهم هي ثيتا فبإمكاننا أنه نحول سهم A من هنا نضيفه من هنا وسهم B نضيفه من هنا فنتحصل على شكل parallelogram وتوازي أضلع الdiagonal هو A مع بي resultant force R تساوي A plus B المغنيتود تبع R تحسب بهذا القانون R تساوي جدر تربيع A تربيع plus B تربيع plus 2AB cos theta case 2 more than two forces لما يكون معانا أكثر من قوتين فالخطوات هي كالآتي general steps to find resultant force R أول شيء find sigma F يعني Fx algebraic sum of horizontal forces أو في بعض المصادر sigma Fx ثاني خطوة هي البحث عن sigma F على vertical algebraic sum of vertical forces أيضا في بعض المصادر تستعمل sigma F ثالثا calculate magnitude حساب resultant R تساوي جدر تربيع sigma F على horizontal تربيع plus sigma F على vertical تربيع أخيرا البحث عن اتجاه الـ resultant direction phi بقانون tangent phi تساوي مجموعة القوة على vertical تقسيم مجموعة القوة على horizontal القانون الثالث هو الميستيورم أو ما يسمى بالساين رول هذا القانون مهم جدا لأنه لو توفرت شروط استعمال هذا القانون فهو يوفر الحسابات الطويلة والمعقدة الشروط هي لو كانت معنا ثلاث قوة على نفس المسطح ومتقاطعة في نفس النقطة وضيف على هذا أن في حالة التزان بهذا الشكل فبإمكاننا استعمال قانون الساين رول وهو كالآتي قانون الساين رول لما يكون معنا قوة A ومقابلها زاوية ألفا لما يكون معنا قوة B ومقابلها زاوية بيتا لما يكون معنا قوة C ويكون مقابلها جاما الزاوية طبعا مجموعة الزاوية لازم يكون 360 درجة بإمكاننا تطبيق هذا القانون كالآتي A تقسيم ساين ألفا وهي الزاوية المقابلة تساوي B قوة B تقسيم ساين البيتا ساين يعني الزاوية المقابلة على B يساوي القوة C تقسيم ساين الجاما وهي الزاوية المقابلة على C هذه المعادلة هي في الأساس ثلاث معادلات فيكفي معرفة قوة واحدة مع الزاوية ألفا بيتا وقاما فبإمكاننا حساب B المعادلة الأولى حساب C بالمعادلة الثانية والمعادلة الثالثة بإمكانك تعمل التشاكينج